والآن ألتمس في حضرة المنصف الأعلى الكريم، فإنه فضيلة الشيخ عبد المجيب بسام، الأستاذ المساعد ورئيس قسم الأدب بالجامعة الإسلامية العالمية سابقا، فألتمس في حضرتهم أن يتفضلوا هنا. وكذلك إنهم يقومون بإعلان المراكز الثلاثة الأولى. الشيخ عبد المجيب بسام دامت بركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين مصابيح الليل البهيم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن الواحد يحتار عندما يرى هذه النجوم المتلألئة في سماء الأمة الإسلامية الزرقاء في وسط النهار، في وضح النهار، وهم يتفاوتون في الأعمار لكنهم يتحدثون بلغة الضاد، وكأن أرحام العربيات أنجبتهم، وكأنهم ولدوا من قريش ومضر وهذيل وبني كنانة، كأنهم ليسوا عجما. لأجل ذلك إني من هذه المنصة أهنئ هذه الجامعة، جامعة دار الإحسان والإرشاد والإحسان، بهذا الإنجاز العظيم وبهذا الإعداد الكبير، إعداد الشباب للأمة، الخطباء في مهنة الخطابة، تلك التي ربما يستهين بها كثير من الناس، لكنها ليس أمرا مستهانا. إن الخطابة على مر التاريخ كانت مصدرا من مصادر التشجيع، ومن مصادر الإثارة، ومن مصادر نبذ القوة عند العدو وإحياء القوة عند المسلمين. لأجل ذلك كم من فئة قليلة انتصرت على فئة كبيرة وعلى فئة كثيرة بفضل الخطيب وبفضل خطبته وبفضل ما عنده من المبادئ التي يؤمن بها. إني اليوم أبشر هذه الأمة وأهنئها بهذه الوجوه النيرة التي اجتمعت من أرجاء هذا الوطن في هذا المقر العظيم، وأقول لأعداء الإسلام: لن تستطيعوا أن تسكتوا صوت الحق، فإن صوت الحق نابض عن حقيقة ومبدأ، لا يمكن أن يموت هذا الحق. والله عز وجل عندما قال: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون، فكان من مظاهر هذا الحفظ هذه الوجوه النيرة التي تحفظ القرآن في الصدور، والتي تنطق العربية بألسنة تكاد تشق الغبار وتكاد أن ترى الطريق في البحار. هذه الكلمات الجميلة التي نبعت اليوم من قلوب صادقة، من أفئدة صادقة، من هذه النفوس النيرة الطاهرة، إنها بشارة من البشارات القرآنية، تلك التي بشر الله بها هذه الأمة، أن العربية ومن ينتسب إليها ستبقى هذه اللغة شامخة، وسيبقى أهلها شامخين على مر التاريخ إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. فكم من لغة عاشت وترعرعت ونمت وماتت، لكن العربية هي الوحيدة التي كانت وما زالت وستكون إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها، وإلى أن ننطق بها عند الله سبحانه وتعالى تحت عرشه في جنات النعيم مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. إني أهنئ هذه الأمة بوجود هذه الفئة العظيمة، وبإعداد هذه المهنة الراقية، وبإعداد هذه الكوكبة الجميلة التي لا يمكن أن يطفئ نارها أحد من الظالمين. وإني
أقول أيضا لهؤلاء الذين يريدون أن يطفئوا نور العربية الفصيحة باللهجات والعاميات المنتشرة في البلاد العربية، أقول لهم: خسئتم وخسئ ما تعملون. لن تستطيعوا أن تخمدوا هذه النار المتأججة، هذه النار النورانية التي ستحيا على مر العصور والدهور، شامخة عظيمة في جبين الأمة الإسلامية. هذا عن الخطابة وعن الخطبة وعن الخطيب. وإنني بمناسبة الخطيب وأكرر هذا الكلام، إن الخطيب لقب جميل يحظى به الإنسان مرتين إذا كان خطيب اللسان، فإنه إن لم يستطع أن يكون خطيبا باللسان فإنه يستطيع أن يكون خطيبا بقلبه وبالجنان، وذلك يوم يتشجع على أن يخطب امرأة صالحة لنفسه، فإنك خطيب بقلبك الشجاع، وإنك الخطيب بلسانك الفصيح، فهنيئا لك هذه الخطبة، وهنيئا لك تلك الخطبة، وهنيئا لك هذا المقام العظيم. وإنني أدعو وأناشد هذه المؤسسات المعنية باللغة العربية ألا تتراجع عن إحياء هذه الصفة في الأمة وأبنائها، وهذه الوجوه الطيبة النيرة الصغيرة التي كانت أعمارها صغيرة هي تذكرك بالمجاهدين الأوائل الذين استطاعوا أن يحيوا هذه الأمة مع الصحابة الكرام الكبار. هؤلاء الصغار إنهم منبع الحياة الحقيقية لأمة الإسلام، فإني أناشد هذه المؤسسات بصورة عامة وهذه المؤسسة العلمية بصورة خاصة أن تحافظ على هذه الصفة العظيمة. وإني أهنئ من هذا المنبر أسرة الهمدانيين رحم الله الوالد، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك في حياة هؤلاء الأبناء حتى يتمكنوا من إحياء هذه اللغة في هذه النفوس. الكلمة الثانية عن الغزة. سبقني أستاذي الدكتور عبد القادر هارون حفظه الله إلى هذه الكلمة، ولكني أريد أن ألبس هذه الكلمة نوعا من اللباس الآخر. كم كنت أتمنى أن يكون أحد عناوين هذه الخطابة غزة تنعم بالحرية، غزة تنعم بالحرية وغيرها تطلب نورها. يروى عن شيخ أحمد ياسين رحمه الله أنه كان يقول الكلمة التي ذكرها أستاذ، أنه كان يقول: لما كنا صغارا فكنا نسمع إن غزة محاصرة، ولكن لما كبرنا ولما بدأنا نعي الأمور بصورة جيدة علمنا أن الأمة الإسلامية كلها محاصرة إلا غزة، فهي المتحررة، فهي المحررة، فهي المستقلة التي تستطيع أن تقول ما تريد، والتي تريد أن تقف في وجه العدو، وهي تقف أمام هذا العدو الغاشم بكل ما أوتيت من قوة، من قوة في الكلمة، ومن قوة في السلاح، ومن قوة في العتاد، ومن قوة بالقوة الإيمانية التي ليست لها نهاية. غزة، كونوا معي وأعيروني عقولكم قليلا. غزة غين وزا وتا، هذه الكلمة في كل تقلباتها تبقى متحررة عظيمة. غزة لو حذفت منها حرف الزاي أو حرف الغين يبقى عين فيصبح عزة. هؤلاء من حوالي 50 عاما أو أكثر، 70 عاما أو أكثر، يحاولون أن يطفئوا نور المقاومة في غزة. هل استطاعوا؟ لا والله لا يستطيعون. إنهم يحركون شيئا فيحركون الحركة من الغين فيصبح عينا فتصبح عزة. وهنا تظهر غزة في شكل العزة والكرامة، تأبى الضيم ولا تقبل الهوان. تعال معي، الأعداء جاءوا من جهات أخرى كثيرة ليغيروا في غزة. ماذا فعلوا؟ حاولوا
أن يحذفوا منها شيئا، فحذفوا من الزاي نقطة فصارت غرة. فمرة أخرى كانت للغرة معاني كلها تدل على النور وعلى البلج وعلى الإضاءة الكاملة. وها هي غزة منورة، وهي شامخ في نور، في جبين الأمة نور يتلألأ ولا ينطفئ نارها. هل رأيت أمة مثل أمة غزة على مر التاريخ بعد الصحابة الكرام؟ هل رأيت بقعة مثل بقعة غزة بعد المدينة المنورة وبعد أهل يثرب من الأوس والخزرج؟ لا والله، ما مر على التاريخ خلق كهذا الخلق، ولا خلق الله مدينة في المقاومة كالغزة. فليتعلم الجميع من الغزة عزة وغرة وكرامة ونورا يتلألأ على مر الزمان. الكلمة الثالثة، وأنا أستمع إلى هذه الخطب الرنانة الجميلة وإلى هذه الفصاحة الراقية، سمعت أيضا مجموعة من الأخطاء اللغوية في اللغة العربية. أرجو من كل المؤسسات أن يحملوا معهم هذه الكلمة وأن يصححوا هذه اللغة، فالخطأ في كل اللغات شنيع، ولكن الخطأ في العربية أشنع. لماذا؟ لأنك تتحدث في لغة القرآن وفي لغة رب العالمين، تلك التي كلم بها جبريل، تلك التي أنزل الله بها من عند جبريل على قلب رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا الكتاب العزيز. وأنا عندي مجموعة من هذه الأخطاء التي وقع فيها الطلاب في نطقهم، سأدونها إن شاء الله وأسلمها للإدارة حتى تنشر على المجموعات وليستفيد منها الجميع بإذن الله تعالى. الكلمة الرابعة، أتقدم بأسمى معاني الشكر والامتنان إلى فضيلة الأستاذ الدكتور كفاية الله الحمداني، وإلى أخيه الشيخ المولانا طلحة محمود القائم بأعمال هذه المدرسة وهذه المؤسسة، على إقامة هذه الندوة العلمية الرائعة، وعلى عقد هذه المسابقة التي ربما لم يكن لها مثيل في التاريخ السابق لباكستان. فأنا أهنئكم فضيلة الدكتور على هذه المسابقة وعقدها، وأرجو أن تكون هذه هي الحلقة الأولى لسلسلة الحلقات القادمة بإذن الله تعالى، تلك التي ستتجدد في مدن باكستان الأخرى.